متعودة على الشهرة. okay، فيلم حلو، cute، يعني حبيته، ضحكني. هم duo cute شوية. اكثر مشهد ضحكني من هذا احترق الحشيش. اي. هذا ما اوقف على شنو؟ كان يقول لي؟ كراعيكي. يعني هو فيلم مصر بعد، واني مصر في القلب. حب مصر يعني. يا ستي. زين، تقييمك ايش قد؟ 8، لانه الناس ما تقبل تقيم اقل من 7. انا كلش استمتعت فيه وهواي ضحكت، هواي مشاهد ضحكتني. ضحكني هذا ابو ال Avengers، طلع Avenger قال لي شباب. وتقييمي للفيلم 8.5. والله كان فيلم حلو يعني و funny همينة، أقيمه 8، 8.5 من 10، والممثلين همين يعني أنا أحبهم كلش. والله أنا هذا الفيلم كلش عجبني، هم تمثيلهم كلش حلو، وحبيت ال chapterات شلون كانوا مرسمينها، تمام.